السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر شهاب وفاينل ريفيجن للجيومتري بريب 2. مننساش قبل ما نسمع المراجعة مع بعض نعمل لايك للفيديو وسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد بينزل على القناة. خدنا في الفيديو اللي فات فاينل ريفيجن على الجبرا، مع بعض دلوقتي هناخد على الجيومتري. زي ما احنا عارفين ان الامتحان هيكون عبارة عن 8 أسئلة تشوز، 4 الجبرا و4 جيومتري. تعالوا نشوف مع بعض أهم الأسئلة اللي ممكن تيجي في الامتحان. أول سؤال بيقول لي triangle ABC is equilateral. equilateral يعني الأضلاع قد بعض، فالزوايا كل زاوية فيها ب 60. عايز ACD. ACD exterior، طبعا exterior بتاع equilateral 120، أو ممكن تجيبها بطريقة تانية ان الزاوية دي straight angle دي ب 60، يبقى الزاوية اللي جنبيها 120. triangle ABC right angle at B. the length of median لو ال AC ب 20، طبعا الميديان اللي طالع من الرايت انجل ال B زي ما احنا عارفين half الهايبوتنيوز، يعني half ال 20 equals 10 سنتيمتر. XYZ triangle الZ 70 والY 60، يبقى ال X 180 minus 70 plus 60 يبقى 50 degree. ال YZ قدام الزاوية X وال XY قدام الزاوية Z، والاكس اصغر من الزد، يبقى الواي زد less than اكس واي. question number 4. the lengths which can be lengths of side of triangle. طبعا عارفين التريانجل inequality مجموع اي ضلعين اكبر من الضلع الثالث. لما نيجي نعمل بلس نعمل لاصغر ضلعين، طبعا 0 بلس 3 equal 3، اصغر تبقى الاجابه دي مش مظبوطه. 3 plus 3 6 more than الضلع الثالث، يبقى الإجابة دي الصح. 3 plus 3 equal يبقى ما ينفعش. 3 plus 3 less than تبقى ما تنفعش، لازم تكون أكبر. هنا triangle الأنجلز 42 69، هنجيب الزاوية الثالثة تطلع لي 69، زاويتين قد بعض يبقى ده isosceles triangle. measure angle C equal to measure angle A، والسي والاي مجموعهم 90، يبقى اكيد الانجل A الميجر بتاعها 30 والانجل C equal 60. واخدين قاعدة الزاوية 30 الضلع اللي قصادها half الهايبوتنيوز، يبقى الهايبوتنيوز 2 times 6 equals 12. 3 axes of symmetry ده triangle نوعه equilateral. Sum of lengths of two sides in a triangle is greater than. Lengths of two sides of isosceles are 8 and 4، يبقى length of third 8. هو الضلع الثالث عندي هيبقى الضلع الكبير فيهم، عشان الايسوسيليز لازم يكون ضلعين متساويين، فيا اما اخد ال 8 يا اما اخد ال 4، بس مش هتنفع معايا ال 4 عشان 4 plus 4 يدينا 8، ما ينفعش تبقى equal، لازم more than، فهاخد ال 8. measure angle B 130، اكبر ضلع اللي هو قدام الزاوية B اللي هو line segment AC. عايز X plus Y. هنا الزاويتين دولت مجموعهم 80، وانا عندي 2 straight angle 360 minus 80 يدينا 280. isosceles triangle measure angle X 100، يبقى الزاويتين التانيين 80، يبقى كل زاوية فيهم equals 40. equilateral يبقى كل زاوية على طول ب 60 degree. length of side opposite to angle measure 30 in right angle triangle half the length of hypotenuse. measure of vertex 80، تمام. measure of base 180 minus 80 divided 2 يطلع لي
50 degree. Number of axes of symmetry of isosceles. حافظين ان الايسوسيليز في 1 x، الايكولاترال 3، الاسكالين مفهوش خالص يبقى 0. ال A 50 وال B 60 يبقى measure angle C بتساوي 70 degree. عملنا 180 minus أكبر زاوية اللي هي C قصادها AB line segment A. The triangle has one line وعند two side 4 و 8 يبقى الضلع الثالث هيكون 8 زي ما احنا لسه حلينا من شوية. one line يعني isosceles triangle. عندي هنا ده isosceles triangle، عندي الزاوية B 40 يبقى الزاوية A equals 180 minus 80 equal 100. ليه خدت 80؟ علشان الزاويتين القاعدة 40 plus 40. The point of concurrence of median of triangle divides each median at ratio from vertex تبقى 2 to 1 علشان الجزء الكبير بيبقى قريب للفيرتكس. ال AB 7 ال BC 10. عايز ال AC. طبعا AC أكبر من الديفرنس وأصغر من المجموع بس مفيش or equal. الديفرنس 3 والمجموع السم 70. ال A 64 وال B 35. هنجيب الانجل C 180 minus 64 plus 35 equals نجمعهم يطلع لي 99 يبقى هنا دي 81. انجل C 81 يبقى اكبر ضلع AB اللي هي قصاد اكبر زاوية اللي هي C. measure of two angles 40 100 يبقى الترينجل ده isosceles عشان لو جبت الزاوية التالتة تطلع ب 40 degree. question number 24 isosceles 7 3 يبقى اللينس of third ناخد الكبير طبيعيا كده دي 7 علشان 3 اكيد مش هتنفع. انجل B 120 اللونجست الضلع اللي قصاد انجل B اللي هي AC. ال A 30 وال B 90 وال AC 10. نرسم A B C وال A 30 وال AC 10 يبقى ال BC half الهايبوتنيوز 5 سنتيمتر. هنا عندي exterior angle 100 degree. طبعا عارفين وفاكرين احنا خدنا قبل كده سيرة بيقول لك ان الاكستيريور بيساوي مجموع الزاويتين مع عدد المجاورة ليها، يعني x plus x عشان ده ايسوسيليز يبقى 2x equal 100 يبقى الاكس عندي 50 degree. هنا عايز قيمة y. اول حاجة نجيب الزاويتين دول، ده ايسوسيليز يبقى measure angle B equal 180 minus 40 divided 2 يطلع 70 degree يبقى y plus 10 equals 70 يبقى y equals 60. longest side of right angle triangle يبقى الهايبوتنيوز. length of two sides 2 and 7 يبقى length of third more than difference less than sum. length of median drawn from a vertex equal half the opposite side this vertex in length, then the angle of this vertex is right. measure of angle of isosceles 60 يبقى الترينجل ده equilateral. AB more than AC AB قصاده angle C AC قصاده angle B يبقى نفس العلاقة more than. measure right angle وعندي زاوية فيه 45 والتانية هتبقى 45 يبقى ده isosceles.
length of any side in triangle عندي sum of other side يبقى smaller أصغر من المجموع. ال A ب 30 وال B ب 90. ال A قصاده الضلع BC يبقى half الهايبوتنيوز ال AC. ال B 70 وال C 50. ال B قصاد الضلع AC وال C قصاد الضلع AB. هنا ال 70 more than تبقى ال AC more than. measure angle A 50 وال B 60. measure angle C يطلع لي 70. أكبر ضلع قصاد الزاوية C اللي هي AB. measure angle A 30 وال B 90. ال AC الهايبوتنيوز هيبقى twice ضعف الضلع اللي قصاد الانجل ال 30. ده بارالوجرام يبقى الزاويتين اللي جنب بعض مجموعهم يطلع لي 180 يبقى 4x equal 180 divided 4 يبقى x 45. هنا مديني measure angle B طبعا زي ما احنا واضح قدامنا 90. measure angle C 30. AB half AC يبقى ال AC 10 سنتيمتر. عايز arrange للسايدز. أكبر زاوية اللي هي ال B قصادها AC. بعد كده ال C AB. بعد كده ال A BC. هنا عايز measure angle B. عندي alternate من الباراليل equals 40. longest side دي ب 40 ودي ب 80. أكبر حاجة ال AB. axis of symmetry of line segment is a straight line which perpendicular point of concurrence of median of triangle divides each median in the ratio 1 to 2 from the base. 18. In the right angle triangle, length of median drawing from vertex of right equal half the length of hypotenuse. Base angles of isosceles triangle are congruent. Length of side opposite measure angle 30 and right angle triangle equal half the length of hypotenuse. Straight line drawn from vertex of isosceles triangle perpendicular to the base bisect this vertex. Measure of exterior angle of equilateral 120. عايز ال AC يبقى difference والصم. وكده خلصنا مراجعة على الجيومتري. مننساش اللايك والسبسكرايب والشير وعلقلي برأيك على المراجعة، ولو في أي استفسار على أي سؤال شرحته، وانتظروني في فيديوهات جديدة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.